Malaga. يعني خلف مكان مبروك عبد الله يرتكب مخالفة ضد عبروك. مصطفى ما استطاعش يستغل الفرصة التي أتيحت له، وكان عبروك بحق يقف جدا وبارع أكثر مرمى. بعد l'indépendance شباب بلكور كون مع الوداد تاع بلكور داروا fusion، كانت الكاب تاع بلكور وكانت الوداد تاع بلكور، كون داروا fusion ردوها CRB في 62. هذو كلها حومتي كيما باشا كيما علال كيما بعد من اللاعبين اللي راحوا يلعبوا، وانايا كنت والع حارس مرمى في الحومه. عمري يعني ما جات في بالي باش نولي footballeur، باش نلعب CRB ولا نلعب في جهة اخرى. ولاد الحومه قالوا لي ما كاش جول في CRB، ما عندناش goal cadet. ايا هم يزقول لك les dirigeants. قلت لهم انا ما نروحش، انا انسان نحشم نروح، ما عندي ما نروح ندير. عقابي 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 حتى راح نهار ثلاثة رحت l'entraînement نصيب ثلاثة حراس وانا الرابع. هذا اللي ما كاش gardien de but، ما كاش حارس في بلكور، صبنا روحنا في أربعة. أنا جست الأخراني على بالك زمان tuf والحجر وكلش، اللي بدا يونطرينيه يرمي روحو. قلت أنا هادو راهي ما يروحو، كيفاش أنا؟ قالنا لازم نرمي روحي، ما كاش منها. رميت روحي كيما هما، آمنا آمنا آمنا. خيروني أنايا، خيروني أنا علاش؟ هادي سمعت بها واقيل 15 ولا 20 سنة من بعد، على حساب الله يذكرو على خير هذا علي شعار. كانت عندي une certaine technique في la frappe de balle وفي la prise de balle. عجوز يما الله يذكر على خير 4:30 تاع الصباح تقول لي نوض يا وليدي تروح للستاد. نوض نوجد l'équipement. واش l'équipement هذا؟ cuissettes تاع بومطبع، les bas ما كاش، صباط ما كاش. وزمان باش تلعبي باش تربحي الصباط تاع football غير لا كنتي دركاز. الحارس المرمى عنده الخدمة تاعو خاصة، c'est un travail spécifique du gardien. ولكن ما كانوش les moyens matériels، ما كانوا بالونات، ما كانوش. يعني كان بالون تلعب به كاع l'équipe، تلعب به كاع l'équipe، وحنا les gardiens de but باش يصحوا لنا البالون إيه حتى يكملوا كاع ويدوشوا وكذا، وحنا مازلنا في. Junior طلعت junior deuxième année، junior deuxième année وليت international junior. ونهار بدا ال championnat national en 1964-65 لعبت 17 matchs en première. Alors que le premier match سبحان الله العظيم، le premier match الاولاني تاع ال championnat national CRB MCO في وهران، وانايا ما كنتش ولا كنت junior، ما جاش كاع في بالي باش نلعب en première. حبيت غير باش نروح معاهم برك، باش نروح لوهران ما خلاونيش نروح. ما با بكيت مخ راسي، يعني باش تشوفي كيفاش بكيت، كيفاش هدايا هذا نلعب في ال club وكدايا، راحوا غير اللاعبين اللي يلعبوا. جعل رب العالمين في هذاك الماتش هذاك CRB خسروا 3-2، gardien de but هذاك الحارس تكسر مصباعو. محمد ناصولي كان والع كان gardien de but شلق يطير. قلت لك كونفوكاوني en première. واش نقول لك، ليل كامل ما رقدتش. شفت هذاك الانسان اللي يجوزوه في la torture، كل دقيقة يحسبها بساعه. هكذاك صارت لي، نستنى غير وقتها يطلع النهار وهكذا. خليل كامل ما رقدش. طلعت لعبنا مع باتنا على كل حال وخسرنا، خسرنا 0. ولكن الرجال اللي كانوا في هذاك يعني المدرب ولا الرجال اللي كانوا يسيروا هذاك ال club عندهم ثقة فيا، avec une certaine volonté، une certaine hargne، je voulais apprendre. ما حوسش على الدراهم ولا حوست يعني باش نبني مستقبل. انا je voulais arriver، je me suis sacrifié pour le football، j'aimais، نحب ال football.